السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الكبيدات، المهمات، العمات، الخالات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم الخوت الخواتات؟ كنتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو بتمام الصحة والعافية. اليوم كما كتشوفوا نهار جديد وفيديو جديد ان شاء الله باذن الله يا ربي. فيديو البنات شاركت معكم فيديو مسائي اختي، واحد روتين مسائي مور الفطور. قبل ما نبداو الفيديو ديالنا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. المهم الكبيدات ديالي هنا راه من بعد ما فطرنا، وهنا اللي كنضحك راه بنتي الصغيرة en face معايا صوفيا، كنضحك معاها. هنا البنات راه ملي كنفطروا والله العظيم الا ما كيبقاش عندنا العظم الصحي. واش حتى نتوما كاملين بحالي ولا لا؟ ولكن ما كنبغي لا نعس لا حتى شي حاجة، حيت لا نعستي ما ديري حتى شي حاجة. رمضان كله ما كنعسش البنات مور الفطور. صافي كنفطروا، البنات كيتكلفوا بالطبله وداك الشيء. كنجلس شي شوية هكا كنشد التليفون شوية ولا نلعب مع بنتي هكا شوية قليل، في كنجمع لهم انا وداك الشيء ملي كنبغي نصور وصافي. صافي البنات، وكنمشي انا للتراويح، كنمشي قبل ما يود العشاء البنات، كنمشي باش كنجلس كنتصنتوا الحديث شوية، كيدير كيكون الحديث في الجامع، كنجلس حتى يعجبني داك الحديث هكا كنبقى نتصنت له عاد باش كيأذن العشاء. هادشي اللي كاين. اليوم البنات راني ما مشيتش للجامع، داكشي علاش باش درت معكم هاد la vidéo هذا. ايوا هادشي اللي كاين كبيدات ديالي، وعرفتو كيبقاو الروينه الروينه الروينه. شوفوا الكبيده ديالي راه جالسة في ال poussette ديالها كتلعب، الخوينزه ديالي الله يحفظها لي ويحفظ لكم وليداتكم يا ربي، وليدات المسلمين، ويخرجهم لنا يا ربي في الذرية الصالحة، واللي ما عندوش الله يرزقو يا ربي الذرية الصالحة. ايوا هنا البنات صافي قلت لهم دوزو نجمع الطبلة ونديرو شي، كندير شي نصور مع اخوات شي فيديو ان شاء الله. هنا راه كنجمع انا ومروه مكلفة، انا نجمع بوز الدار وبيت النعاس، وندوز شي تسيقه خفيفة على الدوش وصافي. ومروه راه متكلفه بالمواعن، تتغسل لهم المواعن. انا كندير لهم البنات النوبة، بنتي ملك نوبه، ملك نهار ومروه نهار، غادي بها رمضان كامل غادي به هكاك. هادشي اللي كاين الكبيدات ديالي هنا البنات كما كتشوفوا. وهادي كانت عندي مالطه وقطعتها وكنديرها هكا فوق السدادر البنات، كتلقى ليا الصراحة الوسخ وداك الشيء على الطلامط ما كيتوسخوش. راكم عارفين الوليدات الصغار تيهرقوا عصير، هاد اتاي، هذا الخبز هكا، المهم كيحتفظوا على الطليمطات والله الا البنات. صافي غنفض السديدرات ونحيد هاد ال moquette اللي راني مفرشه هنايا البنات، تنحطوا عليه رجلينا مع الزربيه بوز راني مصبناها جامعاها مع الكحل وال beige وال gris، كيبان فيه الوسخ البنات والله الا ما كان. عاد حيدناها صبنتها صافي، خليت عاد الموكيت هكايا ما كيبانش فيه الوسخ. صافي ونفض السديدرات البنات وندوش الطيبة، وغادي تاني نجفف ان شاء الله، غادي ندوز شي تجفيفه ان شاء الله باذن الله يا ربي. ايوا اختي وانتم معايا الكبيدات ديالي. هنا راني كحزت السديدرات، راه كحزت هاد السداري هذا اللي راني دابا تنلمط فيه، راني كحزت هو البنات، شطبت تحت منه مع راكم عارفين الجلسة اللي كتجلسي هنا هكا بوز الدار هكا. دابا انا هنا كناكل هنايا البلاصة اللي دائما تتجلسي فيها وكتاكلي فيها، خاصك دائما ما تغفليش عليها، راكم عارفين تتوسخ بزاف. صافي انا عندي نهار يومين هكا نكحل السدادر ونشطب تحت منهم وندوز جفيف ضروري البنات باش ما يتراكبش داك الشيء علينا. وهذا الشيء اللي كاين الكبيدات ديالي، كنتمنى ان شاء الله يا ربي باذن الله هذا الروتين هذا يعجبكم. ان شاء الله باذن الله يا ربي نشارك معكم. درت واحد الكغاطان ديال les pâtes بال fromage وشوية الكفتة. شوفوا المواعن اختي راه ما كاينش بزاف المواعن، لحقاش كان اللي تحطت كتغسل، اللي تحطت كما قلت لكم البنات تتغسل. وهادشي اللي كاين، تيمسحوا البوطه، يمسحوا المهم كيدوزوا تيديروا صراحة جميع الكوزينة ديال القلب والله. ايوا قلت لكم البنات درت واحد الكغاتان بالكفته والفرماج، جا زوين صراحة، كليناه تعشينا به صراحة، اي انا والبنات، صافي. وش غنشارك معكم ان شاء الله يا ربي واحد التحلية زوينة البنات، او dessert البنات، هانتوما تشوفوا معايا في la vidéo. بالفواكه ودانون كيجي زوين البنات. كنتمنى ان شاء الله يا ربي يعجبكم وتقبلوا على اختكم وديروا لي واحد like، واحد ال partage، واحد commentaire يكون زوين ومحفز. وكنتمنى يا البنات تخليو لي الفيديو يكون يبقى مطلوق البنات باش نكمل واحد السبوعه تبقى لي هي شي حاجة قليله البنات ونكملهم. الله يجازيكم بخير، تعاونوا مع اختكم، الله يرحمكم الوالدين. ايوا اللي وصلت حتى لهنا ومازال ما دارتش ال like اختي، خرجي من الفيديو ديري اختك واحد ال like، واحد ال comment، واحد ال commentaire، ورجعي كملي الفيديو اختي. ونوضي يا حبيبه ديالي غسلي المواعن، كنتي باقا ما غسلتيش نوضي غسلي المواعن ودوزي جفيف وشي شطيطيبه، ولا عندك شي صابون طويه. ايوا اختي هادشي اللي كاين. الكبيدات ديالي راني طويت على الريمه يا البنات ديال الحوايج، راكم غادي تشوفوا واحد الشبكة كبيرة. وهنا لاله صوفيا راها جالسة في ال poussette البنات، باش كندير لها ديك تفرج في التلفازه وكتبقى تشوفنا كتسكوت. هنا البنات راني جبت وما برد لياش القلب والله، الا راني كحزت السداري، كحزتو كامل وضربت شطيبه. شوفوا هادو تقاش اللي طايحين هنايا، شحال تنقلب عليهم مخليهم على الصلاة. ها انتم البنات شوفوا الشبكة قداش راها عامرة وفوق السداري، ولكن طوينه كلشي ما بقات حتى حاجة. انا ما كنحملش، واش نتوما بحالي ما كنحملش الصابون نهبطو من السطح هكا ونخليه يجلس، ما نخليهش ابدا البنات، ما نخليهش. كاين في دماغي خصني كل حاجة تشد بلاصتها، والله العظيم خصني كل حاجة تشد بلاصتها وتكون متوله. والله يا اختي لا هكا هادشي اللي عطاني الله ما عندي ما ندير. وها انتم الكبيدات تبارك الله ما شاء الله، الدنيا ولات ترشقشق ولات نقية. شوفي يا الكبيده ديالي هذاك مولات ال commentaire اللي قالت لي داركم مسخه ولا ما عرفت كي قالت لي داك ال commentaire ما عقلتش. شوفوا الكبيده ديالي انا وقتي كامل والله لا ما نجلسش الا ما كانش الدار كتشقشق. ها انت اختي بغضتي وها انت اختي فراني، وشوفي الدنيا كتشقشق الحبيبة. جيتي حتى لعندي انا وتقولي لي مسخه، راه عقلك كبيدتي اللي مسخ، ماشي داري اللي ماشي انا اللي مسخه. ايوا دابا ان شاء الله نجاوبك في فيديو خاص نديرو نجاوبك فيه. نقرا بعد ال commentaire كيفاش كتبتيه عاد باش نجي باش نعرف نجاوبك الحبيبة ديالي. الله يهدي ما خلق، والله يهدي مالي العقل الموسخ، الله يهديهم، الله يهديهم، الله يهديهم، والله يهدينا، والله يهدي ما خلق. وهذه البنات المبيخره اللي شريت راني دايرة لكم واحد la vidéo ان شاء الله غادي نشاركو معاكم. هذه البنات المبيخره اللي شريت زوينة الصراحة، وهذاك باش كنشعلو زوين والله الا بنادم اختي لا زوين، بنادم هكا يشري شي حاجة اللي كتجي عملية. وهذا تيعجبني انا نشاركها مع الناس ونقول ديك الحاجة خديت شي produit الماكينة وعجبني والله العظيم تنقولها. المهم هذاك هذا ديال العافية ال briquet واعر والله الا واعرة، كتاخديش ما كتعطليش في الشعيل ديال هاد المبيخره. الا بغيتي تخري دغيا تشنطن. ها انت اختي دارك تبخرات وداك البخور واعر البنات، تا هو راني شريته دابا نشاركو معاكم، ريحته واعرة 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 ما نقولش لكم. وهنا الكبيدات ديالي هذه هي الكغاطه اللي قلت لكم درت بالكفته و les pâtes و sauce béchamel والفرماج، الصراحة جات رائعة والله الا البنات جات رائعة. ايوا هادشي اللي كاين الاخوات والاخوان ديالي، كنتمنى ان شاء الله يا ربي هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش على اختكم بواحد ال like و partage. جزاكم الله خيرا، فضل الله يسأمر الله يجعلكم في ميزان حسناتكم. انا كنطلب منكم عافاكم عافاكم خليوا لي الفيديو يدوز البنات، والله ما بقاتش بزاف البنات السويعات ونكملهم، عرفتوا راه ما نقولش ليكم راه كنتقاتل وكنحط تقريبا نهار ايه نهار لا باش يتجمعوا لي السويعات الكبيدات ديالي باش نعرف ان شاء الله يا ربي باش نبدا نخدم على قناتي ان شاء الله. وعلاش لا يولي عندنا واحد المدخول شهري ان شاء الله، علاش لا يا ربي. انا كنتسنى هي باش نجمع سويعاتي ديك الساعات باش نولي نخدم ان شاء الله ونحط فيديوهات زوينين وتستافدوا منهم ان شاء الله باذن الله يا ربي. وفيما تكون شي حاجة فيها استفاده غادي نشاركها معكم ان شاء الله باذن الله. وهادشي اللي كاين الاخوات والاخوان باش ان شاء الله شي يستافد من شي. انا كنستافد منكم وانتم تستافدوا مني الا كانت شي حويجه ان شاء الله الاستفادة، علاش لا. وهكا غادا الدنيا ونتعاونوا مع بعضياتنا، راه كلشي فايت والله البنات كلشي فايت. سعدات اللي سعداتك يا فاعل الخير كيف ما كيقولوا، والله سعداتك يا فاعل الخير والله. ايوا هادشي اللي كاين الكبيدات ديالي. وهذه هي الكغاتان ديالنا خرجناها من الفران، عرفتوا جات معلكه وجات غزاله البنات، حمقاتنا والله جات فنيونه تبارك الله ما شاء الله. وهنا راه مالك تتوري معاكم وكتصور البنات، غير جربوها كتجي زوينة والله الا كتجي زوينة البنات. وضيفوا شوفوا البنات شحروا بصيله شلوها رقيقه، شحروها مع ديك الكويته اللي غادي تضيفوا لهذا، كتجي زوينة والله كتجي زوينة البنات. وهادشي اللي كاين تعشينا بها الصراحة عجباتني. وهنا ندوز نصايب ال dessert معكم اللي قلت لكم ان شاء الله يا ربي، شوية البوعويد او النكاص والتفاحه البنات وهذا والفريز ودانون البنات والبنان. ودانون البنات، دانون ديال هذا ديال الزرع البنات. انا تعمدت نديرو، ما درتش دانون اخر، تعمدت نديرو البنات حيت زوين المعدة والهضم، داكشي باش درتو انا بهاد الدانون هذا القمح زوينة البنات. وهادشي اللي كاين كبيدات ديالي، كنتمنى ان شاء الله، كنتمنى تخليو la vidéo ديالي يدوز كاملة كبيدات ديالي. شوفوا هنا راني تنادم معايا الحاج بدوك الكيسان وليت رديتهم وليت جبدت الاخرين، استغفر الله العظيم. ايوا كي غادي مع رمضان، واش غلبكم واش غلبتوه؟ الصراحة ما غلبنا ما تغلبنا والله العظيم الا واعر، والله العظيم غادي طايره المتتبعات ديالي المتتبعين، والله العظيم تنخدمو خدمنا، تنمشيو لدارنا، الشقة ديالنا، صلاتنا، نمشي للجامع، التراويح، نجي تاني دويرتي من بعد التراويح، نجلس نديرو كويزاتي، تنكون انا وليداتي هكا ضاحكين لاعبين مع وليداتي الصغار وداك الشيء. والله العظيم لا داز هذا رمضان احسن رمضان، داز واعر تبارك الله ما شاء الله، والله العظيم تنحس به انا غادي طايره البنات. ودابا هاد الاواخر، العشرة الاواخر البنات، الانسان ثاني والله يدوزها في الصلاة والعبادة والاستغفار. والله العظيم البنات تصلاو هاد الاخر هذا، والله يتقبل منا ومنكم يا ربي، والله يغفر لنا ولكم، والله يعطينا يا ربي حسن الخاتمة. هادشي اللي نطلبوا، الله يعطينا الصحيحة ديالنا، راه الصحيحة هي اللي فضل، والله الله يعطينا صحتنا يا ربي، والله يشافي كل مريض وكل مريضه، الله يشافي جميع المسلمين يا ربي، والله يرزقنا ويرزقكم بالصحة والسلامة والهنا والرزق الوافر يا ربي، ويرزقنا من حيث لا نحتسب. ايوا هادشي اللي كاين، الله يدومها نعمه يا رب ويحفظها من الزوال. وهذا هو ال dessert ديالي البنات، جا غزال صراحة. اللي تزين درت البنات هكاك، عندي كانت مواجد عندي كاوكاو، ضفت كاوكاو البنات، وانتم اللي متواجد عندكم وتوفر لكم في الدار ديالكم ضيفوها البنات صافي. وهذه هي الطريقة ديال التقديم، كنتمنى ان شاء الله يا رب تعجبكم، وشكرا لكم بزاف بزاف، وبصحتكم فطوركم، والله يتقبل منا ومنكم الصلاة.